واللي قال ان الهديه مش بقيمتها ما كانش غلطان. لو عايز تتاكد من كده نصيحه، جرب على الاطفال، اديهم اي هديه ولو بسيطه وشوف نظره الامتنان والسعاده اللي بتبقى في عينيهم عامله ازاي. والفيديو اللي جاي لطفله بتعبر عن لاهلها عن امتنانها بالهديه البسيطه جدا لدرجه الغرابه اللي امها اديتها لها. Something very special. Pull on this right here. Pull this. Pull this one. Yeah. Thank you, Mama. What are you gonna do with it? I am going to play with it.